أبنائي وأحبائي طلبة وطالبات الصف الرابع ابتدائي، أهلا وسهلا بكم مدارس فيوتشر بايونير. اليوم هنستكمل الوحدة الرابعة، الدرس الثاني، وهو الحياة الدينية في مصر الفرعونية القديمة. الحياة الدينية في مصر القديمة كانت حياة متنوعة ومرت بمراحل كتير. كان كل إقليم أو كل منطقة كان ليها معبود، بيعبدوا حاجة بيخافوا منها أو حاجة ب- بيحبوها أو حاجة مميزة بالنسبة لهم. تمام. كانوا بيعبدوا حاجات من الطبيعة زي الصقر، وبعضهم بيعبد البقر، النهر، الشمس، تماسيح، حيوانات أو كائنات طبيعية، يا إما بيخافوا منها يا إما بيحبوها أو تمثلهم. بعد كده بدأوا يعبدوا آلهة على هيئة بشر زي أوزوريس ورع وأمون وإيزيس وآلهة كتيرة في مصر الفرعونية. أقاموا ليها معابد، معبد اللي هو حاليا زي المسجد أو الكنيسة، معبد كبير بيتعبد فيها المصريين لهذه الآلهة، وكان جواها مجموعة من الكهنة اللي هما بيعبدوا داخل هذه المعابد، بيتعبدوا للآلهة بتاعتهم. ظل الوضع كذلك حتى جاء الملك أمنحتب الرابع، اتفقنا عليه، اللي هو دعا لعبادة إله واحد إخناتون، وعمل ثورة دينية ورمز الإله بتاعه برمز قرص الشمس، ودعا لعبادة إله واحد سمي باسم أتون، وغير اسمه إلى إخناتون. طبعا وخد عاصمة جديدة ذكرناها اسمها أخيتاتون. المصريين اعتقدوا فيما يعرف باسم البعث والخلود. كلمة البعث إن الحياة ترجع مرة تانية بعد ما الإنسان بيموت، والخلود هيعيش حياة أبدية، يعني هيعيش يا إما في الجنة يا إما في النار. عشان كده بدأوا يعملوا حاجات كتيرة جدا. قالوا الإنسان بعد ما يموت جسمانه بيتحلل وبيدوب والروح بتخرج منه. في الحياة الأخيرة الروح هترجع تاني تدور على الجثمان المتوفي ده، فمش هتلاقيه، خلاص اتحلل. لكن هما بدأوا يعملوا حاجات عشان تبقي جسم الميت فترة طويلة، ويهتموا ببناء القبور حصينة عشان الجثمان ما يدوبش أو ما يضيعش. حطوا معاه الأكل، طعام، الأدوات اللي بيحتاجها في الحياة الآخرة. بدأوا يعملوا عملية اسمها عملية التحنيط، إن هم يحفظوا جسم الميت لفترة طويلة. بعد كده بنوا مقابر، معابد لعبادة الآلهة، الشعائر الدينية، يصلوا على المتوفي قبل ما يتوفى، لا بعد ما يتوفى. وبقى كانوا بيعتقدوا إن الحياة بعد كده هتكون يا إما جنة يا إما نار. يبقى اعتقد المصري القديم بالبعث والخلود، أدى بذلك إلى حاجات كتير أوي. نتائج مترتبة على اعتقادهم في البعث والخلود حاجات كتير. أقاموا مقابر، تحنيط جثث موتاهم، وضع الطعام، وضع الأدوات. ما المقصود بالتحنيط؟ هقول عملية حفظ جسم المتوفي لفترة طويلة. كده درس انتهى، أشكركم على حسن استماعكم.